السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا لكم واحد الشقة خوتي زوينة بزاف، تابعوا الفيديو باش تشوفوها. ودابا خوتي ندخلوا باش نشوفوا l'appartement. كما كتشوفوا البيبان ديال تركيا راهم معروفين بالجوده. شوفوا غير ال sécurité ديال البيبان كيفاش دايرين زوينين. كما كندخلوا مع الدار كنلقاو ال séjour. ال séjour كما كتشوفوا كبير واعر، شوفوا المساحة ديالو قداش زوين بزاف. المساحة ديال الشقة خوتي راه 123 وجاية على جوج د الواجهات، وفيها l'ascenseur، فيها الكراج ديال السيارات، رائعه. كما كتشوفوا الصاله المساحة ديالها كبيره، صباغه بلاتينيه. كما كتشوفوا الصاله فيها السرجم كبير حتى هو على الشارع. هاد الشقة هادي راها زوينة بزاف، اللي بغى يشوفها يجي يشوفها بنفسه، لانه في التصوير راه ماشي كما الواقع، راه احسن من التصوير بزاف. هذه الصاله كاين الباب ديال الدخلة من اللي كما كتدخلوا كتلقاو ديك البليصه هنا، داك ال séjour كاين هنا، كاين لهيها، المساحة ديالو كبيرة. عاد كنجيو الدخلة هنايا ب l'interphone. هذا الحمام، حمام دوش. qualité واعرة فيها بالقجيرات ديالها بالمراية. البيبان كما كتشوفوا راهم غير ضحي لهم غير ال vernis. هذه الكوزينة، هذا البلاكار، فيها البلاكار كبير، بلاصة ديال الثلاجة. الكوزينة راها مجهزة، عندها البالكول هيها، بلاصة ديال الماكينة. هادو هنايا قجوره كما كتشوفوا، قجوره حتى لتحت، هنايا قجوره حتى هما. اللي بغى معلومات اكثر يتواصل معايا على الرقم. كما كتشوفوا خوتي الماركة ديال الفران راها زوينة. الكوزينة هنايا راها مجهزة، كوزينه زوينة، الكوزينة مضويه، مضويه. شوفوا البوطه هنا inox، الماركة ديالها حتى هي زوينة. المهم الكوزينة مجهزة مضويه، عندها اطلالة زوينة، المساحة ديالها كبيرة. شنو اخر خصكم تجيو تشوفوها، خصكم تجيو تشوفوها بعويناتكم. بلاكارات بعدا الفيديو راه ما عطيهاش حتى من الفوق كما كتشوفوا، كاينين من لهنا. المهم بلاكارات كبار، كوزينه زوينة، عندها البالكو كما قلت لكم، بالكو على الشارع حتى هو كبير، فيه البلاصة د ال chauffe-eau، فيه البلاصة د الماكينة حتى هو على الشارع كما كتشوفوا، على الشارع الكبير، البالكو كبير. وهذه الكوزينة، الكوزينة مهويه مشمشه، جليج الارض، جليج الحيطان. المهم الكوزينة complet، الكوزينة زوينة، فهمت واعرة. اهم حاجة فيها القجوره من الفوق من التحت من الجناب من الهي، المهم كاملة قجوره، يعني تهز كاع الحوايج. هنا البيت الاول، حتى هو عنده السرجم على الشارع. هذه جاية شوكه ليه بالقجر بالماريو ديالها. بالنسبة للبيبان، الماريو، البلاكار ديال الكوزينه، ال qualité نتاعهم واعر نتاع تركيا. هذا البيت الاول فيه البلاكار، هذا البيت الثاني. كاملين المساحة ديالهم كبيرة وزوينين. حتى هو بالبالكو ديالو، حتى هو بالبالكو ديالو على الشارع. هذا البيت الثاني. كنلقاو واحد الدخيله هنايا بلاصة، كنلقاو الدوش، دوش طواليت، مراية بالقجيرات ديالها، الباب ديال الطواليت كما كتشوفوا، مراية حتى هو. و البيت الثالث، البيت الثالث فيه جوج السراجم حتى هو والبلاكار. شوفوا البيت الثالث، هذا البيت الثالث حتى هو عنده جوج السراجم وجاي شوكه شاد الشارع من لهنا وشاد الشارع من لهنا، جاي على الشارع الكبير. هذا البلاكار ديالو. العمارة ال projet راه مازال جديد، déjà الحي زوين بزاف. اللي كيعرف رياض الزيتون راه الشارع الكبير اللي كيهبط، الشارع الكبير. عييت. صافي كما كتشوفوها ال plafond بالقبص، القبص ديال البيوت. صافي. بالنسبة لل séjour اخوتي كما كتشوفوا المساحة ديالو كبيرة ما شاء الله، راه تقريبا كبر من الصاله، شوفوا غير المساحة. بالنسبة للشقه كتواجد في رياض الزيتون، المساحة ديالها 123 على جوج د الواجهات على الشارع الرئيسي، فيها الكراج ديال السيارات وفيها ال ascenseur. ما تنساوش تشتركوا عندنا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. واللي بغى معلومات اكثر مرحبا بكم، تواصلوا معايا على الرقم، واللي بغى يجي يشوفها مرحبا بكم. بالنسبة معلومة اخرى خوتي، ال projet راه كيتواجدوا فيه محلات تجارية، اللي كيبغي يشري محلات تجارية مرحبا بكم. الا بغيتوني نصور لكم المحلات كتبوا لي في التعاليق.